يابا تليفوني برن، بالله شوف لي مين برن. حسين مروه. ها احا يابا حسين مروه برن. اعطيني اياه من امبارح مستنى يرن. يما مين برن؟ ام حسن صهون. يما ام حسن صهون بترن عليكي. ام حسن هاي اللي وصلتها صهون عشان تخرج بنت خالك. مش حلو يما نروح نبارك وايدنا فاضيه. احمد والله شوف لي مين برن علي. هو انا كاين خدام عندكم؟ ما انت شايفني شو بعمل، قاعد بصفط بالغسيل. لا حول ولا قوه الا بالله. هنادي حواجب وشوارب، قل اعوذ برب الفلق، سحر هذا ولا ملاك. هنادي حواجب وشوارب بترن عليكي. خلص رجع التليفون هلا، بس اخلص برجع برن عليها. محمد اعطيني تليفونك، بس بدي اشوف هالشغله عليه لانه تليفوني على الشاحن. امسك. يخرب بيتكم هيك اسماء. صالح كندره. مين صالح كندره اللي برن عليك؟ ولا كان ولديت بوتي عنده عشان يخيط لي اياه.